الشباك. 1-0 لمنتخب النسور. على فكرة نسورنا اقوى attaque ابتدى داف. انا متاكد ان شاء الله بقدره ربي مع ما تكمل ماتش النيجر باش نكونوا اقوى وجوه في البطولة. حذاري حذاري مرة اخرى، والراسيه وهدف التعادل، هدف التعادل لمنتخب النيجر. خسارة خسارة هذه الكره، هذه اللقطة وهذه الكره المخادعه اللي ترجع بالنيجر للتعادل عن طريق 17 جونو، رقم 17 جونو يسجل اول هدف في تاريخ الكان لمنتخب النيجر. حسبوا الحكم خلاص بلبولي. نرجع نركز. المنتخب التونسي عنده قدرات للعودة في المباراة، لكن هذه الكره، شوف الكره هنا، البلبولي تاخر شويه باش يخرج على الكره، بلبولي ينحيها له اللاعب النيجيري ويحط الكره نجونو بالراس. هذا ابو بكر يوسفو، هنا عملية تمويه، هنا l'attention تتحاسب عليها سيدي يوسفو او مازو. مازو هنا لمسه يد ما مسهاش، لكن فما attention، بالتالي مخالفه. على كل حال مشيها عديها.